السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا فارياسيون دو فيتيس ديال ان موتور مونوفازي باستعمال ان فارياتور دو فريكونس تري فازي. الكابل داليمونطاسيون ديال الموتور ديالنا فيه ثلاثه ديال لي فيل، الاول ديال الفاز، الثاني ديال النوتر، الثالث ديال لا ميز لا تير. اما الفارياتور دو فيتيس ديالنا فيه ثلاثه ديال لي سورتي، فيه اليو في و دبليو. هاد ثلاثه ديال لي سورتي هما اللي كيخرجوا ليا 3 فاز وكنصيفطوهم لان موتور تري فازي. دونك ها هي لا سيتوياسيون قدامكم. عندك ان فارياتور اللي كيخرج لك ان ريزو تريفازي، وعندك ان موتور اللي كيقبل اون سورس مونوفازي. اول حاجه نديروها الشباب وهي نشوفوا المعطيات اللي عندنا في لي بلاك سينياليتيك ديال لي دو كومبوزون ديال الموتور وديال الفارياتور دو فيتيس، وبالخصوص لا طونسيون اي لو كورون. نشوفوا لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. الموتور عندي لا بلاك سينياليتيك فيها 220 فولت 0.5 امبير. دابا نشوفوا الفارياتور دو فيتيس. الفارياتور دو فيتيس فيه 240 فولت 3 امبير. بالنسبه لي طونسيون ما كاين باس، 240 مع 230 ما كايناش شي ديفيرونس اللي كبيره. اما بالنسبه لو كورون، الفارياتور دو فيتيس ديالي يقدر يوصل ليا لو كورون دو سورتي حتى ل 3 امبير. اما الموتور ديالي يلاه كيقبل 0.5 امبير ملي كيكون خدام اون شارج. وهذا هو الاشكال الوحيد اللي باقي، هو ديال الكورون. بالنسبه لي فارياتور دو فيتيس فيهم اون اوبسيون ديال لو كورون دو سورتي. كتقدر تدخل الفارياتور دو فيتيس كتقول ليه لو كورون دو سورتي ديال هذا الموتور هو 0.5 امبير. الا فات ليا الموتور 0.5 امبير قطع عليه لاليمونطاسيون. ندوز دابا لا بارتي كابلاج، ابري نشوفوا كيفاش نديروا لا كونفيغوراسيون ونديروا لي زيسي ديالنا. الموتور ديالي غادي ناخذ الفاز والنوتر ديالو ونديرهم في لا سورتي ديال الفارياتور دو فيتيس. بالنسبه للفارياتور دو فيتيس كنا قلنا باللي كاينه فيه يو في دبليو. غادي ناخذوا جوج ديال لي فاز، غناخذوا يو في اولا في و دبليو اولا دبليو في و يو اللي خديناها ماشي مشكل. دونك حنا في هذه الحاله غناخذوا اليو و الفي. كملنا الكابلاج ديال الفارياتور مع الموتور، بقى لي غير ندخل لاليمونطاسيون باش نقلب على لوبسيون ديال لو كورون دو سورتي. بسم الله. الفارياتور ديالي ها هو اليمونطي، مافيش ليا زيرو في لا فريكونس دو سورتي لحقاش باقي ما عطيتوش البوطون مارش. دونك كاع لي فارياتور دو فيتيس خاصنا ضروري ندخلو فيهم لو كورون نومينال ديال الموتور. بالنسبه ليا انايا خدام فاري سبيد في 7 ديال اومرون، غادي نمشي نقلب على لوبسيون رقم 36. دونك هنايا غادي نبقى نوريك على هاد الزرقاء حتى نمشي للبروغرام، وهنا غادي نبقى نهبط حتى نهبط ل 36. غادي نفاليدي. هنا نطلع ليا 3 امبير بار ديفو، غادي نهبطها ل 0.5 كيف ما شفنا في لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. دونك 0.5 ونفاليدي ونرجع للفريكونس. هنايا غادي نعطيه 50 هرتز بالبوتونسيومتر. نتوكلوا على الله ونديروا ران. ها هو الموتور ديالي كيديماري بروغريسيفمون على حساب هذيك لا بونط داكسيليراسيون اللي شفنا في الفيديو اللي فات. الموتور ديالي دابا داير ب 50 هرتز. نقدر دابا نبدا نفاريي في لا فيتيس، نقص منها. فوالا هو الموتور ولا كيفاري لا فيتيس ديالو. نقدر نزيد، ما كاين حتى مشكل. غندير ستوب، الموتور ديالي كيوقف. هاد ليسير الاخر كنا ماليمونطين فيه الموتور ما بين يو في ديال فارياتور دو فيتيس. درت واحد الموديفيكاسيون دابا وليت داير الموتور ما بين يو و دبليو في، غير باش بعض الاخوان ما يقولوش راه الفارياتور دو فيتيس ديالك سي ان فارياتور دو فيتيس ديال لي موتور مونوفازي. غنديرو ران. ها لا فريكونس غادا كتطلع على حساب هذيك لا بونس داكسيليراسيون، والموتور ديالي غادا كيطلع حتى يوصل لا فيتيس نومينال ديالو. غندير ستوب والموتور كيوقف. وهذا اخر اسي ما بين هاد المره في و دبليو في. ها هو الموتور ديالي غادي كي اكسيليري حتى يوصل 50 هرتز. بطبيعه الحال الا درت ستوب غادي يوقف.
اذا بخلاصه الموتور كيحتاج ليا 230 فولت باش يتاليمونطا، وعندي ان فارياتور تريفازي اللي كيعطيني ما بين الفاز والفاز 240 فولت. غادي ناليمونطي الموتور ديالي ما بين دو فاز ديال الفارياتور دو فيتاس، ا كونديسيون كو غادي ندخل الفارياتور دو فيتاس ونقلب على اوبسيون ديال الكورون نومينال ديال الموتور وندخل هذاك الشيء اللي كاين في البلاك سيناليتيك. في الحاله ديالنا درنا 0.5 امبير دخلناها للكونسول ديال الفارياتور دو فيتاس. سي بيان، درنا لاسي ديالنا ران وبدينا كنطلعوا في لا فيتاس باش نشوفوا واش بالفعل كيدير لك لا فارياسيون دو فيتاس ولا لا. ها هو كيدور ليا دابا بون فريكونس ديال 21 هرتز اولا 22 هرتز. الا طلعتها غادي تزاد في لا فيتاس ولا نقص منها غادي تنقص. دونك ها هو موتور مونوفازي كندير ليه لا فارياسيون دو فيتاس ديالو بفارياتور تريفازي. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف. السلام عليكم ورحمة الله.